هاي يا شلة، معاكم دفوفي فرح ومعايا فيديو جديد اليوم عن الجمقباب. الجمقباب هي عبارة عن أكلة سريعة، وجبة سريعة كورية في كل البيوت في أي وقت من الأوقات، يعني سواء كانت كتصبيرة أو سناك بسيط أو وجبة فعلية للأطفال خاصة. فبيعملوا الجمقباب. الجمقباب عبارة عن إيه؟ جمق يعني قبضة، جمق قبضة. باب يعني رز، أو الباب عادة يستخدم على كلمة أكل، يعني للتنويه على الأكل مش الأرز دائما. فتشوموك باب يعني قبضة أكل أو قبضة رز. فحنشوف كيف كور الرز تتعمل اليوم. والفيديو ده كان طلب خاص من مريم أو مريم صديقتي، وده قناتها على اليوتيوب. يلا نبتدي. والجمقبة ممكن يتعمل بكذا توبينج او كذا حشوات مختلفة، حتى مش مهم ان تحشي الرز جوا، فممكن هو خلاص يتلخبط مع الرز وبعدين يتعمل كرات، فهي حسب طريقة كل شخص. انا بالنسبة لي كجمقبة بعمل نوعين دائما، بالسمك الصغير الانشوفي، والنوع الثاني اللي هو بالتونة. فهنشوف الآن كيف هنحضر الحشوتين دول. اوكي، في الفترة اللي بطبخ فيها الرز هحضر الاشياء اللي هتدخل في الرز، اللي هي زي ما انتم شايفين السمك الناشف ده لازم ينطبخ، زيت للطبخ، اي زيت للطبخ، زيت صلصة الصويا، وزيت السمسم، وسمسم نفسه، وشيرة أو شربات، ولكن بما أنه الشيرة غير متوفرة فحنستخدم العسل اليوم. أوكي، هنولع النار، نسخن المكان شوية، هنحط فيه الكمية من السمك الناشف اللي احنا حابينها. أوكي خلاص، وبما أنه بيتحرك بسرعة فحتكوني سريعة على النار، على فراينج بان يكون ناشف، تبتدي تطلع ريحته. لما تحسي ان في حبات ابتدى يتغير لونها على طول تشيليه، لانه ده علامة انه ممكن يتحرق، واحنا اصلا هنطبخه تاني. هسيبه هنا شوية، تمام، وهو بيستنى هنا. فهنا هنحط ايه؟ هنحط زيت طبخ عادي، حاجة بسيطة جدا. وبعدين نسيت جبت كمان اللي هو حاجة بسيطة، توم مفري، لأن أنا في كل فيديوهات الطبخ هعيد وأكرر أني أنا بكره ريحة التوم وريحة البصل في الفم. فعموما شيء بسيط جدا، نقلي التوم المفري، ابتدى يتغير لونه برضو. اوكي، هنحط عليه سمك، اوكي تمام، هنكون سريعين جدا. اوكي نكمل. وبعد كده هنجيب اللي هو اللي اسمه ايه ده، صلصة الصويا ده، او اقل يعني كتير، ده كمان اقل من ملعقة. اللي بيحبوا مالح يحطوا اكتر، اللي بيحبوا مش مالح يحطوا اكتر. وهنا ابتدت تطلع ريحة جديدة تماما، ريحة الثوم وصلصة الصويا والسمك. وبعد كده هنجيب اللي هو زيت السمسم، نحط برضو شيء بسيط، نخفض النار، نبتدي نخفض النار على اساس انه بس تكون مولعة مش بتطبخ. وعلى كده اخر شيء هنطفي النار، نطفي النار تماما. وعلى ده هنحط العسل، عسل انا اللي باكل فيه. اخر خطوة هنجيب السمسم ونحطه على السمسم، يعتبر زينة. اخر خطوة دائما في الاكلات الكورية، هحط عسل للمرة الاخيرة.
شايفين كل شيء متماسك. الآن انتهى تحضير التوبينج. وبعد ما صفيت التونة هجيب مايونيز. المايونيز تحتاج ملعقتين مايونيز تقريبا، او حسب الرغبة يعني. في ناس بتحب تكتر المايونيز جدا جدا جدا، وفي ناس لا، تحافظ على الصحة لانه المايونيز مش كويس للصحة. فانا ده يعتبر معيار ملعقتين تقريبا، وحزيد اذا ما كفاني. فانا حبدأ اخلط التونة والمايونيز، وبعد ما حسيت ان التونة تفتفتت على الاخر حزيد ملعقة كمان. خلينا نزيد. اوكي خلاص كده يكون انتهى تونة ومايونيز. صار كريمي. وفوق ده هنحط سمسم. الرز انطبخ. طبعا الرز لازم يجهز بطريقة معينة عشان ممكن امسكه بايدي وما يكون لزج او يلصق. فهنحضره بزيت السمسم. زيت السمسم فقط هو الكافي، وملعقة واحدة هي اللي بتكفي، لانه لو زدتي مش هيلصق نهائي. واخر شيء برضو في ناس بتحب تحط سمسم، هنحط سمسم وبس، انتهى الموضوع. زيت سمسم وسمسم في الرز. وهتخلطيه كويس. هتخلطيه كويس اول شيء في البداية لانه سخن بالملعقة، وبعد كده بالقفازات. شوية هجرب احط ايدي فيه، هو هيكون سخن فعلا، ولكن عشان تشوفوا مدى التماسك فانا امري لله. فلما يتكور الرز هيكون المفروض يكون بدا الشكل. شوفوا ما يتفتفت، ما يتفتفت ولا انه هو بيلزق بايدي. لازم يكون بدا الليفل. شوفوا لا لزق بايدي ولا طايح، بيتكور بطريقة ممتازة. فاحنا هندخل التوبينج ونقفل عليه كده، فهيصير جمقبق. هذا هو الجمقبق، مش موضوع صعب يعني. واخيرا من اهم مكونات الجمقبق، او في اشخاص يعني احيانا مش بيستسيغوا طعم الكيم. الكيم عباره عن اللي هو طحالب مجففه، بتكون مشويه او مجففه. بس الدول العربيه اللي انا اعرفه انه هو بيكون بيتباع غير مطبوخ، يعني مش نيه ولكن مجفف وبس، مجفف حاف، مش عليه لا زيت سمسم ولا مر بمراحل الطبخ اللي بيتعمل في البيت. ليه؟ علشان ده النوع اللي هو الياباني اللي بيستخدم عشان لف السوشي. فعلشان الطحالب البحرية أو الكيم يكون صالح للاستخدام، هو حيكون يعني عموما بيباع بهذا الشكل، الطحالب البحرية على شكل مربع. حتى يكون ده صالح للاستخدام، اللي حتعمليه ان تمسكي ورقة وحتدهني عليه زيت سمسم او زيت البريلا، وتحطي عليه رشة ملح على جهة واحدة بس، مش على الجهتين. وبعد كده على نار خفيفة او نار هادية تبدأ تشويه، يعني مش حتى تحرقيه، ولكن حتى تطلع له ريحه حلوه ويبدا يكون شكله كريسبي. تمام؟ فده النوع اللي انتم حتلاقوه في السوبر ماركت، انا اتوقع يعني كده. النوع الثاني اللي هو موجود في الصحن ده او الطبق ده اللي هو المفتفت، خلاص اللي هو جاهز انه يستخدم للجمقبق، جاهز لده الغرض. فالمفتفت زي ما انتم شايفين مفتفت ده خلاص اتشوى وتحط له زيت وتحط له سمسم وتحط له ملح وكل شيء جاهز للاستخدام. مفتفت ده الموضوع بسيط، اللي هو المربع ده اللي شويتوه انتوا تفتفتوه بايديكم او بالمقص. تمام؟ النوع الثالث، النوع الاخير ده بيتاكل مع الرز. ده مناسب برضو لانه فيه يعني حوالي 8 او 10 قطع جوا، مملح وعليه زيت ومشوي وكل بتاع، وخلاص النكهه جاهزه. فهتطلعوه برضو نفس الشيء، تقصوه بالمقص او تفتفتوه بايديكم حتت وحيصير ده البودره. تمام؟ وفي اخر مرحله من كرات الرز هنحطه هنا علشان يعطيه شكل حلو من برا. الان هنبتدي فعليا نعمل كرات الرز او اللي هي الجمقبق. الجمقبق كيف يتعمل؟ شفتوا كيف الرز كان متماسك؟ فحتاخدوا قبضه او حسب الحجم اللي انتوا هتعملوه. في ناس اللي هو او اللي بيتباع برا في المحلات الاكل السريع بيتعمل كبير كبير،
كرة واحدة كبيرة خلاص تشبع الواحد وانتهى الموضوع. لكن ممكن تعملوه صغير حسب الذوق، او للاطفال كمان اصغر يعني بهذا الحجم. هتاخدوا قبضة وتفردوها على الايد كده، وتجيبوا ملعقة صغيرة او ذوقيا كبيرة كمان 3 ملاعق، وحتكوروها كده بالراحة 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 علشان يطلع شكله حلو. تمام؟ يعني لا تدوسوا عليه تفعصوه بجوه، ولا بيكون يعني خفيف، ولكن في قوة بتكوره. تمام؟ ده الجمقطب. الجمقطب انتهى على طول، ممكن اكله. انا ممكن اكله على طول، او اللي هو هكوره في الصحن ده كده، حط عليه. تمام؟ هاي داني. ده الجمقطب انتهى. الف صحة عليكم. يا ريت تقولوا لي في الكومنتات لو نجحتوا تعملوه او لا. وطبعا في انواع كتيره من الحشوات غير الحشوات اللي عملتها. يعني مثلا الجبنه المربعات ممكن تلخبطوها مع التونه، ولما بتسيح بتعطي طعم احلى واقوى. غير كده في اللحم المفروم. اللحم المفروم ممكن تقطعوا معاه خضروات بتعطي لون حلو زي البابريكا الاحمر والاصفر، وبتقلوه مع بعض مع اللي هو على النار مع ملح وفلفل، وده ممكن يكون حشوه. الشيء الاخير اللي انا سبته للنهايه اللي هو هيكون بالسمك الناشف. انا هعمله بالسمك الناشف، وعشان نلحق الرز وهو سخن فهنحط عليه تشيز. وطبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، وتقولوا لي في الكومنتات هل نجحتوا تعملوه، او اذا عندكم اي اسئلة اسألوني. تمام؟ باي.